أنا أعلم أنه آخر الشهر، أعلم أنك أديت الفواتير والإيجار ومصروف المدرسة، وأعلم أن الذي معك الآن لا يكفي حتى طعام البيت للغد. لكن يا يوسف، نور لا تستطيع النوم من المرض، والطبيب قال لابد أن تأخذ الدواء من دهون الانقطاع. افعل المستحيل، لكن أحضر الدواء في المساء، فأنا لا أريد أن تمضي ابنتنا الليلة تصرخ من الألم. ينتظر يوسف يوما صعبا، فابنته الوحيدة نور مريضة وتحتاج إلى دوائها المعتاد الذي يتطلب مبلغا لا يتوفر لدى يوسف. طوال هذا اليوم سيتعرض يوسف في عمله كسائق تاكسي لمواقف ربما صعبة لكنها مباركة، لأن حديثا شريفا ذكرها ووعد من ارتبط بها بخير جزاء. فلنتابع الفيديو ولنستنتج منه الحديث. في سجوده الطويل يربط الاتصال بربه، ويشكو إليه قلة حيلته وضعف وسيلته. وفي سجوده الطويل يشحن روحه بالعزيمة والقوة، عزم لا يأتي إلا ممن رباه الله على طاعته منذ الصغر. يوسف يشغل تاكسيه وينظر للمرة الأخيرة إلى الوصفة الطبية على لوح القيادة، ثم يقلبها على وجهها. لا يريد رؤيتها أثناء القيادة. يأخذ أول الركاب، يعمل بصمت وبأدب وباحترافية. رحلة أولى ثم رحلة ثانية. في كل مرة يصل إلى وجهة يحسب بصمت. العداد يدور، الأمل يرتفع لكن ببطء. تشرق الشمس وتتسارع الرحلات، وبعد كل رحلة يعد يوسف الأوراق النقدية. لا زال الفارق كبيرا. هذا كل ما معي، أعتذر منك. لا مشكلة يا سيدي، سيعوضني الله. في تاكسيه الذي يعتبره مملكته الصغيرة هو إمام عادل يعطي الحق لمن يستحقه. أرجوك سيدي، إن السيدة المسنة لها الأسبقية عليك، تنحى جانبا وافسح لها المجال، وعلي أن أوصلها فهي الأولى. يوسف يقف عند إشارة حمراء أمام مسجد، يسمع إقامة الصلاة من داخله. صلاة الظهر تبدأ. ينظر إلى ساعته، ينظر إلى المسجد، ينظر إلى ساعته من جديد. يوقف السيارة. لا يهم إذا خسر المال بالرغم من حاجته الماسة إليه. من وراء الباب يوجد الشيخ محمد، جار يوسف القديم قبل أن ينتقل. رجل وحيد ومريض. يوسف يضع له تحت الباب ظرفا فيه مبلغ كل شهر بصمت دون أن يدق الجرس. الشيخ محمد يكون في الانتظار وراء الباب، يأخذ الظرف ويدعو لصاحبه بكل خير. كريم صديق يوسف منذ الطفولة، يرسل رسالة يريد أن يلتقي بيوسف. يوسف يتردد، يحتاج أن يعمل. كل رحلة مهمة من أجل دواء ابنته نور، لكنه لم يلتقي به منذ سنة. يرد: تعالى. يوسف يلتقي بصديق طفولته كريم في مقهى بسيط، ويتحدثان. لا يتكلمان عن المشاكل
ولا عن المال، بل يتحدثان عن ذكرياتهم عن والديهم وعن القرآن الذي كان يحفظانه معا. هل تذكر الشيخ عبد الرحمن؟ نعم، كان يجبرنا على التكرار حتى نبكي من التعب. الآن نفهم لماذا. كان الصديقان في غاية السعادة وهما يستعيدان ذكرياتهما، فهما رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. يوسف يكمل رحلاته. امرأة أنيقة تركب التاكسي، هيئتها كمديرة في شركة، صوتها هادئ وواثقة من نفسها، تكثر النظر إلى يوسف، تلاحظ فيه طريقة وجوده، هدوئه وحضوره، ثم تقول له: أنا مستعدة لأن أعطيك راتب محترم بعقد عمل ثابت لتكون سائقاً شخصياً لي وتهتم بي أيضاً. هل فهمت قصدي؟ لا يا سيدتي، إني أخاف الله، سأطلب منك أن تنزلي هنا. هاتف يوسف يرن، إنها زوجته، تسأل يوسف: هل اشتريت الدواء؟ إن الصيدلية ستغلق أبوابها في دقائق. يلتزم على يوسف أن يأخذ الدواء الليلة، فابنته نور جد مريضة. يوسف يطمئن زوجته: سأجد حلاً، سأذهب الآن إلى الصيدلية. يوسف يغمض عينيه، يحسب من جديد في صمت، لا يزال المبلغ لم يكتمل. يوسف يتوقف أمام الصيدلية، يدخل، يطلب الدواء. الصيدلاني يأتي بالدواء، يحسب، ثم يطلب من يوسف المبلغ. يوسف يخرج أوراقه النقدية، يعدها ببطء، يتوقف: ينقصني مبلغ قليل. الصيدلاني ينظر إليه، صمت محرج، ثم صوت من خلفه: أنا أكمل. يوسف يلتفت، إنه الرجل الذي لم يكن معه مبلغ الرحلة كاملا. كيف يمكن أن يحصل هذا؟ إنه هو الرجل نفسه. نظراتهما تلتقيان، وجهان يتعارفان من جديد. الرجل يضع المبلغ المتبقي على الكاونتر ثم يرحل دون إضافة. يوسف يضع الدواء بهدوء على طاولة سرير نور، يجلس على حافة السرير كما في أول مرة، لكن هذه المرة جاء بالدواء. ينظر إلى ابنته النائمة، يوقظها بلطف، تفتح عينيها قليلا، يعطيها الدواء، تشربه بنصف وعي، ثم تعود إلى النوم. يجلس في الصالة على الأرض، ظهره على الأريكة، يستعرض الأحداث الغريبة التي وقعت له اليوم. ينظر إلى السماء، على وجهه دمعة تتشكل ودمعة تنزل، دموع تنهمر على وجه رجل منهك وممتن. هذه الدموع ليست هزيمة، إنها دموع من اجتاز يوما مستحيلا ويدرك دون كلمات أنه لم يكن وحيدا. الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. رواه البخاري ومسلم. ظل الله ليس للعلماء الكبار أو الأولياء، هو لذلك الرجل العادي الذي في يوم عادي صعب يختار الله في كل مفترق، دون مكافأة فورية، دون أن يشعر بأنه يفعل شيئا استثنائيا. يوسف ليس هو أحد ال7، يوسف هو كل ال7، وفي يوم واحد، دون أن يبحث عن ذلك ودون أن يدري.